شنو هي الدارجة المغربية؟ الدارجة المغربية يعني كيهضروا بها بزاف تاع الناس، بعض المرات كتعجبك، بعض المرات ما كتعجبكش. كتقول الدارجة يعني على حساب اللكنة، كاين شي واحد اللي عنده اللكنة شوية ثقيلة، كاين شي طنجاوي مأصل، ولا كان شي مراكشي مأصل، ما عرفتش شنو هي الدارجة المغربية. نقدروا نقولوا إلا مشينا للدار البيضاء نقدروا نقولوا كاينة دارجة مغربية بحال نقولوا معيارية، يعني تقدر دوز في أي بلاصة، ما كتنتمي لا للشمال للجنوب لا حتى شي حاجة، ما فيهاش ديك الرنة اللي هي كتصيفطك مباشرة لواحد المنطقة جغرافية. الدارجة المغربية الخصائص ديالها بأنها لغة مرنة ولغة تتأقلم، وكباقي اللغات، غير هي الفرق بينها وبين اللغات الأخرى بأنها لغة حرة، هي كتختار القواعد ديالها بوحدها، وكتضيف كلمات وكتمحي وكتخلى على كلمات. يعني إلا جيتي تشوف النحو والقواعد اللغوية ديال الدارجة تلقى عندها قواعد لغوية ثابتة، مكاينش اللعب، ميمكنلكش دير كيما بغيتي. إذن هي لغة كتمشي على قواعد، هذا القواعد كلشي كيطبقها، إلا فواحد الحالة وقعت كانوا ناس في وسط المغرب كنظن كانوا كيشدوا المؤنث وكيذكروه، معرفتش هنا جوج البلايص في المغرب وحدين كيأنثوا المذكر وشي وحدين كيذكروا المؤنث. هادشي اللي كان الفرق اللي كان واضح، اللي كان غير يعني ما كتعرفش علاش هاد النوع من الإدماج الغير المعقلان. كيفاش تقدر تذكر أنثى تهضر مع ذكر على أساس أنه أنت تخاطبو وعندك الطريقة ديالك كيفاش تخاطبو، الطريقة الذكورية، كيفاش تهضر مع النتوى غتعيط عليها بكلام ذكوري، ما فهمتش علاش. المهم هذا الشيء اللي بقى يتعقل عليه. أما الدارجة كما تيقولوا ليها يعني اليوم كاين مؤسسة هنايا l'Académie de France، l'Académie كانت قبل أكاديمي رويال، دوكا ولات أكاديمي تو كور، أكاديمي يعني دارها ريشيليو كنظن في وقت ديال الحكم المطلق، يعني ديال لويس الرابع عشر ولا بحال هكا. المهم بدات في هذاك الوقت، ومن بعد بقات هاد الأكاديمي هي اللي كتحدد شنو هما الكلمات اللي غتعترف بهم، الكلمات اللي غادي يولوا ديك الساعة يدخلوا في القاموس. حقيقة هي كتشد كلمات موجودة كينطقوا بها الناس وكتقول لك هذه نقبلوها هذه ما نقبلوهاش، هي كتقبل ولا كترفض. أما الدارجة المغربية ولكن كتبقى ديما هي اللور، هي غير كتقول مقبول أو مرفوض، ولكن شكون اللي يعني كتبقى اللغة كتبقى في الحقيقة ديما سابقة الأكاديمية. ملي كتجي ما كايناش أكاديمية ديال اللغة العادية ديال المغاربة كاملين، كايناش أكاديمية. اليوم خلقوا أكاديمية ديال اللغة الشلحاوية، كاينة أكاديمية تلقاها ديال اللغة العربية. أما اللغة اللي هي كاينة في المغرب نقدروا نسميوها لغة أو ماشي لغة، المهم هي عندها واحد ميزة خاصة كلغات عديدة، يعني كتقدر تاخد هي اللغة شنو هو الغرض منها،
يعني اللغة كاين أغراض منها، كاين غرض ديال توصيل يعني شي حاجة لشي واحد آخر، معلومة أو طلب أو إلى آخره. وعندك كاين بعض المرات يعني واحد المستوى آخر، كاين بعض المرات كتبغي تقول واحد الحاجة اللي كترمز اللي كتكون شوية معقدة، أو حاجة اللي هي ماشي من الأمور الحياتية اليومية، يعني كيقدر يكون فيها جانب بحال نقولوا تيتعلق بالروحانيات أو تيتعلق بشي حاجة، يعني كيفاش نقول ليها، ميمكنش تكون معرفت نسيت توضرت، ميمكنش تكون دارجة للاستعمال اليومي، الاستعمال يعني نقولوا تنقضي بها حاجتي، يعني تنقدر نهضر بها على العالم، على كيفاش أنا كنعيش واحد الفترة اللي نقدروا نقولوا فترة ماشي ديال انبعاث، وإنما كلشي اللغات، يعني اللغات كتعرف واحد يعني واحد الازدهار، واحد انتشار. يعني كان قبل اش غنقولوا ليها، يعني انت كتكون عندك واحد اللهجة كتسمع لهجة أخرى، المفردات اللي كتسمعهم بسرعة، ماشي كيديروا عام ولا عامين ولا ثلاثة باش يوصلوا لعندك، كتسمعهم نهار في النهار، هو نهار تقريبا ها دارت واحد اخترعت واحد المفردة في واحد الحي وانتشرت بسرعة، لأن وسائل الإعلام ووسائل التواصل أو كذا وكذا. عرفتش كنت نقول ونسيت، يعني هادشي ما مرتبش لأن ما محضرش ليه، يعني كيجي هكاك. المهم كنتلاح، خصني نتلاح، لقيت نوجد أنا ما كنوجدش، أنا كسول يعني نتلاح، داكشي اللي قديت عليه راه نخرجو، اللي ما قديتش عليه راه خليته مرة أخرى. المهم الدارجة نقدر نقولك كيفاش تقول لبنادم راني ماشي بخير، راني متألم، كيفاش تقاسم الفرحة ديالك مع شي واحد، وكيفاش تعبر ليه على شي حاجة أخرى من غير الفرحة، يعني قاع التعابير كاينة. اش نقول، قلتلك باش كنت بغيت نقول، يعني العربية ما عمرها عرفت الانتشار اللي كتعرفو اليوم. العربية والعربية اش دارت ملي ولات حاضرة بقوة، ما بقاتش غير يعني في إطار بحال نقولوا القرويين أو خطب الجمعة أو كذا، أو نشرات الأخبار من بعد. لا، العربية ولات حاضرة في مجالات يعني عديدة، وحتى الأعداء ديالها تيهضروا بها. يعني العربية اش دارت، العربية شي وحدين كيقدروا يقول لك لغة ميتة، كانش من لغة ميتة، ماشي لغة ميتة. العربية اش دارت بلا ما تغوط، بلا ما دير ما عرفت شنو هو، ولات كتدخل في الدارجة، كتستعمر الدارجة، وكتلوح داكشي اللي هو كان بكري كيتستعمل. يعني قلت بكري كان كنقول قديما، ودارجة في الدارجة، أما بكري يعني واش باقي بزاف الناس كتقول بكري ولا لا؟ يعني هي بكري راه هي بكرة، يعني راه هي عربية. المهم بحال كلمة الباكور راني فهمتها دروكا. الباكور الحاجة اللي كتجي باكرا، اللي كتجي في الأول، وكاينة السمية ديال الطون سمعتها قبيلة الباكور، يعني الطون اللي كيبان هو الأول على شي حاجة. المهم ما عرفتش كيفاش نقول ليها،
بعض المرات غير الرنة ديال الدارجة ماشي هي الرنة اللي كاينة عند اللغة العربية. أما اللغة العربية يعني نقدروا نقولوا لغة يعني شوية غليظة بزاف إلا شتي واحد منين يعني شي حاجة اللي عطاتها واحد النفس وكذا وكذا وطعمتها، كتشوف مشي القرآن كتلقى فيه لغات ماشي لغة وحدة، لغات وأساليب إلا قدرنا نخلطو ما بين الأسلوب وهذه اللغة، وأسلوب نثري محض وأسلوب شعري وأسلوب ما بين النثر وما بين الشعر وأسلوب غنائي وأسلوب القرآن فيه أساليب متعددة، جامع كامل. القرآن راه كبير يعني راه كمية ديال ماشي بحال نقولو شي ديوان ديال شي واحد تلقى ماشي من نفس العدد الكمية ديال الكلمات وديال يعني كتاب كبير يعني كيجمع من ناحية إلا بغينا نقولو ليها من الناحية الجمالية ومن الناحية كذا وكذا كيعطي واحد دائما يقدر يدخل. ولكن العربية الفصحى مع الدارجة تقريبا العربية الفصحى تدوز للدارجة، أما الدارجة واش كدوز العربية الفصحى ما عرفتش، ولكن العربية الفصحى كدوز للدارجة. شنو هو المشكل؟ شنو هو الأمر الثابت في هذا الشيء هذا؟ هو بأن بحال نقولو الدول اللي استعملت اللاتينية في الأول كانت اللاتينية اللغة ديالها أو مزيج من اللاتينية واللغات المحلية، من بعد وصل ما يسمى باللاتينية الهابطة البالاتان ولا اللاتان فولغار، اللاتان يعني الشعبي اللي هو عطاه هاد اللغات هادي. المشكل ديال هما حقيقة اللاتان يعني اللاتينية كانت ركيزة وبقات عند واحد المجموعة من المؤمنين المحافظين كيستعملوها في الطقوس ديالهم. ما عرفتش كاين كتاب يعني كتبوا باللاتينية ومعروفين ها سيسيرون هادي من بعد واش اللاتينية علاش انقرضت كلغة ولات غير اللغة ديال الطقوس تقريبا وهذا الشيء اللي انحصرت في هذاك الدور، وعلاش العربية ما انحصرتش في الدور ديال اللغة ديال الطقوس في وقت الصلاة وفي وقت هذه العبادات الخطبة ومن بعد سدينا. لا، واش على حق؟ لأن الأساس ديال الرسالة المحمدية الأساس ديالو بالعربية، الأساس ديالها بالعربية، والرسالة اليسوعية راهي كانت بالآرامية ودازت الإغريقية بعد دازت اللاتينية ما عرفتش. كيبقى هذا عالم اللسانيات. واش كاينين متخصصين في الدارجة المغربية كما يمكن يكونوا في الدارجة الليبية أو غير هذاك الشيء. المهم كاين واحد القضية يعني أنا عندي يعني إلا جيت تشوف الدارجات المغربيات يعني اللي كاينين تقدر تقول كاين واحد اللكنة مغربية اللي هي فيها واحد الجمالية. هذه الجمالية يعني موسيقيا فيها واحد الجمالية ما تجيش ثقيلة، ما عرفتش كيفاش كتجي خفيفة وزوينة. ملي كنشوف التوانسة كيفاش كيهضروا تيبان ليا التوانسة كلهم اللغة ديالهم اللهجة التونسية بحال شي لهجة عروبية ما كاينش فيها هذاك الميزة بحال بغينا نقولوا واحد النوع
يعني ما عرفتش كيفاش، يعني بالنسبة للناس اللي تيخدموا في هذا العالم ديال اللسانيات يقدروا يكون عندهم فكرة على هذا الأمر هذا، علاش اللهجة التونسية الدارجة التونسية كلها تيبان لك بأن راه كلشي كينطقوا بها، عقلتني بلاد صغيرة كان. وثانيا تتبان لك بأن ماشي هي غافيني، ماشي زوينة، ما كتعجبش بحال الوجدية ما كتعجبش، الوجدية الجزائرية داكشي ما عرفت كي دايرة، واحد اللغة ما عرفت كي دايرة. اشنا هي اللكنة ولا الهضرة المغربية اللي نقدروا نقولوا عليها بأن هضرة يعني ما, ما تجيكش ثقيلة في السمع، تصدع عليكش راسك، يعني كيفاش نقولوا ليها، كيقولوا لها لا كاين شي لهجة كيقول لك هنايا ناقصة، يعني الكنا أكوبي الكوتو تقطعو بالموس، يعني خاصك تقطعو بالموس، يعني تقدر توز كي تيقولوا ليها، يعني تقطعو بالموس أكوبي الكوتو. فهمتي علاش تيقولوا هاد ليكسبرسيون بالضبط أكوبي الكوتو، يعني باش بحال خاصك دير فيه الموس باش يمكن لك تاخد منه شي حاجة، ما فهمتش على لوريجين ديال ليكسبرسيون. المهم كيمعنيو بها بأن هذيك الكلى قوية بزاف، بحال سمعتي الناس تاع مارساي كيفاش كيهضروا، والناس في لاكورس، ناس اخرين عندنا في هذه المنطقة شي وحدين كيفاش كيهضروا، ونقدر نلقاو نفس الأمر بالنسبة لإسبانيا. واش اللكنة ديال مدريد واش هي اللكنة اللي هي هذيك، شكون هي اللكنة المميزة فيهم، واش ديال الأندلسيين، واش ديال الغاليسيين، واش ديال وغادية بحال هكا. المهم يعني بزاف تاع الناس، يعني ما كاينش شي واحد هنا اللي كيحفظ الإرث الروماني، كيقول لك الرومانيين استعمرونا وداروا لينا وداو لينا، لا ما كاين حتى مشكل، يعني كاينة في إطار الجمهورية الثالثة كان إحياء ديال واحد الأسطورة ديال فيرجينتوريكس، مبقيتش عاقل على السمية مزيان، فيرجينتوريكس يعني واحد خينا، واش كاين تاريخيا كاين ولا هو غير اخترعوه فيرجينتوريكس بحال هكا، قالك ناض قدام الرومان والرومان غلبوه ومن بعد داوه معهم وكذا وكذا، واحد الوقت قتلوه. هادي دخلتها الجمهورية الثالثة الفرنسية لأنها كانت محتاجة باش تخترق واحد الهوية وطنية، يعني كتضرب الجذور ديالها في التاريخ العميق، تاريخ المقاومة وكذا، من غير المقاومة في معركة ماعرفتش كيسميوها، في معركة بواتييه اللي هي كيرمزوا لها الوطنيين المتطرفين، بواتييه شارل مارتيل كذا وكذا، حبس العرب أو حبس المسلمين أو حبس الشلوح، بحال بالنسبة للمتطرفين حبسهم في بواتييه، ومن تما ما قدروش يغزيو فرنسا ومن بعد ذلك أوروبا، يعني تما كانت وقفهم وما عمرهم عاودوا الكرة وما عمرهم تجاوزوا هذيك النقطة ديال بواتييه. هذه علامة فارقة بالنسبة للمتطرفين فيما يخص يعني المعركة
بيناتهم وما بين المسلمين وما بين العرب وما بين الشلوح. ملي كتجي اش كتلقى؟ بأنه هاد ما كيرفضوش الرومانية، بحق الرومانية تفرعوا عليها لغات كيتسموا اللغة الرومانية، ولكن فيهم اختلافات. بحال نقولوا في فرنسا، في اسبانيا الفي، هي فرنسا معروفة في فيها منها الفيكتوار، كينطقوها بي. علاش كينطقو؟ معرفتش. معرفتش كيفاش، يعني كاين شي اختلافات بحال هاك، ولكن كتبقى الأمور اللي كتجمع هادوك اللغات يعني تبقى كتر من الحاجة اللي كتفرقهم. بحق ملي كتجي كتلقى تاني الإضافة ديال اللغة الإغريقية اللي هي مهمة في صناعة المفاهيم وكذا وكذا. ماشي مشكلة، هاد الشي خلق لغة معيارية كذا وكذا. هذا قصة ديالها راه طويلة. المهم مكاينش شي واحد اللي تيقولك غادي نريب، غادي نفاصل الإمبراطورية الرومانية أو الجمهورية الرومانية على روما، وغادي نريب قاع داكشي اللي خلاو، غادي نمحيه ونغير السماية ونغير هادي. مكاينش هادشي، هاد الطرح، هذا الخطاب هذا. يعني حنا عندنا لغة أو عندنا طريقة تواصل. يعني المهم معرفتش كيفاش نقول. أنا نرجع للدارجة. الدارجة المغربية. معرفتش باش نكمل. المهم لأن كيخصني شوية ديال التلقيح. خص شي واحد يزيد فيا شي حاجة، لأنه هو بعض المرات مع العيا ولا مع عدم، يعني ما عنديش واحد الرغبة قوية باش ندير هاد الشي. لأن حقيقة ملي كنبدا ندير مختلف على الآخرين، لأن الآخرين كيبان ليا بأن داكشي ديالهم ماشي هو هداك، غادي نحاول نهضر عليهم تا همايا. المهم بعض الناس منهم واحد خينا سميتو عيوش. كان يعني كيناديو بإعطاء بالتعليم بالدارجة وشي حوايج بحال يعني الاعتراف بالدارجة، ويقولوا العربية راه ما كتصلح لوالو. يعني الدارجة إلا قطعتي العربية راه ما عندها منين تاخد، يعني بصفة يعني عامة ما عندها منين كتاخد هي من العربية وكتضيف. ما هي كتاخد كتري راسها بالعربية. إلا قطعتي العربية الفصحى راه ما كاين والو. والعربية الفصحى حتى هي راه كتبدل، يعني ماشي كلشي كيتبدل، حتى شي حاجة ما هي جامدة. ما عرفتش بالنسبة للغات الشلحوية واش كاين شي تبدل، واش كاين كذا وكذا. وملي كتجي فيما يخص هادشي ديال الهوية وخطاب الهوياتي اللي هو خطاب إقصائي واستعلائي وكذا وكذا. المهم كتسمع شي حوايج عجيبين. يعني الشعب الإيراني اللي هو في الحق مكون من شعوب مختلفة، منها أتراك، أزاريين، معرفتش كيف نقولوهم بالعربية، أزيغي، المهم بالفرنساوية، يعني ماشي الأكراد كذا وكذا. ما كاينش شعب إيراني يعني جميع عموم الجمهورية الإسلامية الإيرانية الحالية، الحدود ديالها الحالية لا، ولكن الإيرانيين الفارسية اللي كينطقو بها مثلا أفغان الفارسية عامرة بالعربية.
ماشي غير الكتابة بالعربية وإنما عامرة بالعربية. وهما كيرفضوا العرب، وكنعرفوا عندنا مثال يعني دائم الصلاحية، هو ما يسمى في الخليج يسميوه الخليج الفارسي، عوض ما يلقاو شي حل وسط ويسموه الخليج الإسلامي، الخليج الفارسي. القومية الفارسية يعني ما كيتخلاوش عليها، ولكن ما كيطالبوش بالتخلي عن الحروف العربية وعن الكلمات العربية. كتسمع جمهوري إسلامي، الكلمات العربية اللي هي يمكن كتشكل 30 أو 25 أو 20 أو 18% من القاموس اللغوي الفارسي. هذه اللغة العربية بغينا نقولوا ما ديال حتى واحد، حتى شي واحد ما يقدر يقول لك أنا كنتحدث يوميا العربية الفصحى. كيذكرني واحد الحاجة، هذوك الصحفيين مثلا ديال شي قناة فضائية تيظلوا نهار كامل كيهضروا باللغة المعيارية زعما اللغة الفصحى، غير كيساليو تيبداو يقلبوها للدارجة ديالهم، هذا سوري هذا لبناني كيبدا يهضروا ما تيقدروش، يعني ما كاينش اللي كيهضر بالعربية الفصحى باش يقول لك أديالي أنا، ولا يقول لك راه لغتك أنت. هي لغة ماشي لغة وطنية أو لغة يعني لغة للجميع، لأي واحد بغى يهضر بها. واحد تركي من تركمانستان تيصلي بالعربية، لا خلاوه شي هو يصلي بالعربية. واحد ما نعرف من ما جا لكن تا مشكل كيستعمل العربية وتدرسوا معاها ديالو. اللي قال يعني شلح يقول لك أنا العربية ديالي ما كاين تا مشكل، غتقول لي لا لا أنت شلح ماشي ديالك، يقول العربية ديالي. كاين ماشي واحد يقول لك أنا أنت ماشي فرنساوي لا يقول لك فرنساوية ديالي، شغلك أنت الفرنساوية ديالي أنا كنستعملها ملي كنحتاج ليها، كنستعملها ملي كترشق ليا الفرنساوية كنستعمل الفرنساوية، ما ترشق ليا العربية نستعمل العربية، ما ترشق ليا عن شغلي هذاك أنت ما ديالكش، أنت أصلا ما كتحدثش بها، كتحدث بشي حاجة ما نعرفش شنو هي، واش غنسميوها. أنت كتستعمل الدارجة ديالك باش كتقضي غراضك في بلادك، علاش غتصدع ليا راسي. اللغة العربية الفصحى المعيارية المعروفة، واش كانت لغة قريش عرفوا داكشي، ولكن داكشي قديم. واش انت المهم الدارجة المغربية اللي هي كانت واحد الوقت كتخرج مني شوية المعيار، دروكا خلد عندي هذاك المعيار تساهل. سمعت واحد البارح كيهضر كان مجرم ودوز حباسات، والطريقة كيفاش كيستعمل العربية كيستعملها بانتقاء. غنستعمل عاوتاني كلمة فصحى، كيختار الكلمات يعني بطريقة هاكا تلقائية، ما تيخسرش الهضرة نهائيا، وهو مجرم أو سابق في الإجرام، عنده سوابق إجرامية بغينا نقول. شي وحدين ماهماش يعني تيستعملوا العربية الفصحى، العربية الدارجة المغربية باش يعايروا السبب، ولا ما كاين حتى شي سبب باش يعايروا، كيبداو يعايروا. واش هادشي هذا معقول؟ العربية الدارجة المغربية حقيقة فيها شوية ديال التنرفية، تبغي تصيفط الهضرة دغيا تخرج شي حاجة، الله ينعل بوه، الله يعطيك، سير الله يدير ليك. ملي كتجي العربية الفصحى ما عندكش هادشي، ما مولفش. تجي الفرنساوية
يعني الفرنساوية يعني إلا بديتي كتقول بحال تعاير بحال بالدارجة المغربية راه دغيا يعني متقدرش تقول نسير سير صعيبة، ما عندكش هذاك يعني مكاينش هذاك القاموس الكبير ديال المعيار قليل، وكتحضي راسك كدير شوية كتقول شي واحد قال tu me fais chier تي chiant toi تي chiant يعني انت كتخري، هادي كلمة كتخري مقوياش tu me fais chier كتخريني قوى منها، ولكن كنظن كاين مقوى منها غاشيي سير تخرى هنا الحد الأقصى. ملي كتجي الدارجة المغربية يعني تاني عندك كاينة اسبيس دو ميرد يعني انت راك غير خرا، كاينة هي قوية بزاف قوية نيت، ولكن ما كنستعملوش العربية الدارجة المغربية بزاف ديال كلمة الخرا، راك شنو هاد الخرا هادي شنو هاد كنقدروا نعوضوها واش هاد الزبل هذا أو السيرة والخرية الآخر والله شحال، ولكن ما كاينش استعمال يعني استعمال قوي زعما يعني كنعايرو بطرق أخرى، هما عندهم هاد القضية هادي صافي. و يعني تقول شي واحد يدير شي حاجة ما بغيتش نديرها صا مفيشي، ولكن ما قوياش صافي ما بغيتش نديرها يعني اللغة الدارجة المغربية إلا بغيتي تختار ديك الوجه ديالها ديال التعيان والسبان وكذا وكذا وواحد الهضرة شوية يعني كيمكن لك طيح فيه وغير عاد طيح وانت غادي وكطيح. أما إلا بغيتي تستعملها وبغيتي تزين وتنقح الكلام ديالك زويون حلو مالك مقلق ومالك معبس شنو اش كاين كاع دير واحد الضحيكة دير واحد التبسيمة ايوا غير كون غير ناشط، كون ليا غير ناشط يكون كلشي بخير. يلاه نقضيو الغرض زين عارض عليك تغدى عندي هو مرحبا بك نهار كبير هذا. إلا بديت تكتر من هاد الشي عاود ما تمشي جهة السهولة يعني المعيار كيجي ساهل، راه بعض المرات كيقولوها كيقولك كيمشي الإنسان. المهم الدارجة المغربية كتحتاج الخبراء والدارسين والناس اللي كيتبعوها ماشي باش يوضعوا لها إطار، كيشوفوها كيفاش كتأقلم كيفاش كتبدل كيفاش كتغير. يعني حنا كاين صحابنا ملي كنسمعو تنقولو كاين غير شلوح والعرب، هي في المغرب راه غيكونوا عربيات همايا ودارجات همايا وشلحاويات ولا شلحات هما، يعني تقدر تمشي لكل قبيلة ولا كل فخدة وتلقى فيها واحد العربية في شكل، في ولاد حمر تلقاهم يمكن كيهضروا عندهم شي مفردات ما عمرك سمعتيهم. تقدر تمشي عند عروبي كما حنا كنقولوها بطريقة القبحية شوية تحقيرية شوية،
عروبي تلقاه كيهضر بفصاحة أكثر من ولد المدينة. علاش؟ على حافظوا على واحد اللغة. ما نعرف يعني كل يعني دراسة قبل ما تولي الدارجة المعيارية هي المتحكمة، وحدة فيهم تفوز. يعني كيكون صراع، يعني صراع خفي ولكن صراع مستمر ما بين اللهجات، وكاينة لهجة اللي كتولي طاغية على اللهجات الأخرين، بحكم بأن الناس الناطقين بها كيكبروا كتار، وثانيا الحضور ديالهم في وسائل الإعلام وفي مراكز اتخاذ القرار وكذا وكذا وكذا. كنت بغيت نقول على داك اللي تيقول لك اللغة الدارجة المغربية تولي هي اللي كتقرى في المدارس ولا شي حاجة. يعني الدارجة المغربية راه حاضرة في الأقسام، راه بزاف تاع اللي تيقريو وما تيهضروا غير بها. ثانيا اللغة العربية يعني واحد القضية تيقول لك اللغة العربية ما تتصلحش ماشي لغة العلوم، ومصريين باش تيقريو ودول أخرى باش كتقري. بالطبع اللغات كلها يعني مكاينش اللغة إلا بعض اللغات اللي غادي يكون يعني كتكون عندها واحد الخصوصية إلا في واحد المنطقة. إلا قلنا كاينة لغة مثلا في الصينية بهادوك البلدان بحال هكاك، يعني بعض المرات كتلقى حتى الأسطورة ديال الخلق ديالهم كتلقاها عندها علاقة بالمحيط ديالهم. إذن اللغة ديالهم عندها علاقة، عندهم شي حوايج يقدروا كيسميوهم، عندهم سميات متعددة لواحد النوع من النبات ولا واحد النوع من الكائنات، ولكن ما عندهمش مفردات لبعض الحوايج الآخرين اللي ما تيعرفوهمش وما كيحتاجوش ليهم. ملي كيدخلوا العالم جديد عليهم خصهم يختارعوا مفردات اللي كيناسبوا اللي غادي يسهلوا لهم العلاقة مع داك العالم. وفي العالم ديالهم هما كان عندهم ما يكفي من يبدلوا، مشاو يسكنوا في المدينة أو خرجوا على البلاد ديالهم أو كذا وكذا. إذن اللغة العربية والدارجة المغربية وكنظن لغات أخرى ما عندهاش هاد المشكل، راه عندها تواصل مع المحيط ديالها، تواصل مستمر. أي حاجة أي مفهوم خرج أي منطقة من العالم إلا كتضموا ليها، بحال كلمة الحكامة الرشيدة ما كايناش بالدارجة، كاينة بالمغربي بالعربية الفصحى، لكن مفهوم ديال الحكامة هادي أي مفهوم هذا قديم شوية، ولكن درنا أي مفهوم كان من جانب اقتصادي أو سياسي أو شي حاجة يعني أو فيما يخص واحد الظاهرة جديدة أو كذا وكذا، التغير المناخي أو كذا، الانحباس الحراري، يعني كل شيء موجود. المهم ماشي المشكل اللي عندك ماشي التواصل مع الغير، يعني شنو هما الضروب، شنو هما لي كونديسيون، هما الشروط ديال التواصل. إلا أنت كتشد مجموعة كتكون مجموعة ديال الناس كتقول هاد الناس باش يكونوا متمكنين من هذا التخصص ولا هذا التخصص خصهم يتقراو عليهم هذاك الشيء بالفرنسية أو بالإنجليزية، ولكن هادو خياتنا هادو غالبا ما غادي يبقاوش في البلاد، غادي يمشيو في حالاتهم طروسهم. يعني انت كتخرج ولا كتفرغ مختصين اللي ما غاتنتافعش بيهم طروسهم. بعض الناس كتعطيهم تكوين وما كتخدمهمش، يعني هادوك وما عندهم الخارج ما عندهم ما يدير بهم. شي وحدين غير كيبداو في المغرب ومن بعد كيطيروا، هما في بريطانيا، هما في الولايات المتحدة الأمريكية، هما في كل قنت إلا في المغرب، وما عمرهم كيبقاو يرجعوا
المغرب. المهم الأمور كنظن شوية معقدة، ما خدمتش على هذا الموضوع هذا، بغيت نديرو بالأمور اللي عندي في الراس ديالي الدارجة المغربية يعني. اللي هي المشكل في اللغة، أنت كتهضر عليها، واللغة بعض المرات هي اللي غادي تجيب ليك، كتصفيه ليك. ملي شي واحد غادي يبغي يقول لاخر بالي بيه، يعني يبغي يصفيوها ليك، غادي يقول ليه بالي بيه. يعني أنت كتقدر الجلاد ديالك تيهضر معاك بالدارجة، تيعايرك بالدارجة، اللي غادي يقتلك ولا اللي غادي يساليها ليك تيهضر معاك بالدارجة. يعني هذا التلاقي يعني أنا بوحدي بدارجتي، واخا عندي الإمكانية ديال التواصل مع آخرين، يعني بواسطة هاد الدارجة آخرين ما عندهم ما يديرو بيا، هادشي اللي كاين. فبعض المرات شي واحد كيضرك بكلمة ديال الدارجة، كيصيفط عليك كلمة بالدارجة تيقتلك بيها. بحال واحد خينا كان تيقول كلمة الحشرة بالنسبة للناس. يعني ديك الساعة عندي 22 عام ولا شناهي، المرة الأولى في حياتي باش غنسمع كلمة الحشرة اللي كيستعملها إنسان باش يوصف بها المغاربة. حشرة ماشي باش يوصف بها فرنسيس أو برتقيز أو ألمان، لا، باش يوصف بها المغاربة حشرة. المهم بقات لي في الحلق ديالي ما دازاتش كيفاش يمكن الإنسان ينزل حتى لهاد الدرجة. المهم حنا ما بيناتناش توحد، ما بيناتناش ترابط، ما بيناتناش تأخي، ما بيناتناش تعاون، ما بيناتنا والو، سادين على بعضياتنا. نقدروا نستعملوا بعض المصطلحات، مغاربة العالم أو مغاربة هذا شنو هويا، ونا في الحقيقة حنا ما كنديرو والو، ما حنا كنحافظوا على الحياة يعني العقلية، على التوازن العقلي ديال بعضياتنا، لأن ملي كتكون بوحدك راه كتولي كتحماق. ما حنا كنعطيو القوة ديالنا والطاقات ديالنا لهاد البلاد اللي حنا فيها، ما حنا يعني منتجين الناس اللي هما من نفس الأصل، ما حنا متفتحين على الناس الآخرين، كنبقاو بين ما بين هنا بين اللغات، بين الهويات، بين التخربيق، هذا الكلام، لأن ما بقات لا هوية، ما بقى والو، بقى غير الهوية. شناهي؟ ميت قديم، يعني راه في طريق الموت. المهم.